صباح الخير عليك دكتور وحياك الله وكل الهلا بيك. صباح الخير استاذ مصطفى، صباح الخير عليكم وعلى مشاهديكم الكرام. شكرا جزيلا للاستضافه. ان شاء الله اليوم موضوعنا شيق ان شاء الله. موضوع الناس كلها تحبه. دكتور اليوم هواي ناس يعني نشاهد من الناس انه عندهم سؤال وعندهم انه موضوع السؤال اللي ربما متلازم مع بعض الاشخاص. اليوم اول شيء خلينا نعرف السؤال تفاصيله ونعرف شنو اسباب السؤال وكيف نقدر ناخذ انه طرق علاجه. نعم. هو يتبادر ذهن الناس انه السؤال يعني شيء غير ايجابي. نعم. بالعكس هو شيء ايجابي، لان هو السؤال يسمونه انعكاس لوجود او تحسس القصيبات او المواد الموجوده في الرئه. يعني فيصير في شيء طبيعي، يعني اذا فد شيء بالكحه، نعم، شكل كحه حتى يطلع. فاي التهابات موجوده او افرازات بالرئه عن طريق السعال ممكن انه تطلع. لكن الشيء المرضي اذا زادت الموضوع عن حده يعني يدخل بالاسباب، الاسباب المرضيه. نعم. اللي راح نذكرها ان شاء الله. يعني هو مبدئيا السؤال شيء ايجابي. شيء ايجابي، يعني مثل خليت عطر زايد مثلا صار كحه، هذا انعكاس، شيء انعكاسي. نعم. زين صار ترابه مثلا، وصار ترابه هواي خصوصا بالاجواء المتربه كلش، يعني يصير كحه حتى لا يتنظف الجهاز التنفسي. بالضبط. يعني وهذا فد شيء ايجابي. لكن بالحاله اكو حالات مرضيه يزيد بها السعال بسبب الامراض الموجوده راح نتطرق لها ان شاء نعم. الله. شنو ابرز الامراض اللي من الممكن انه تؤدي الى زياده السعال؟ نعم، احنا اذا نريد نقسم اول شيء انواع السعال. نعم. الى السعال الحاد والسعال المزمن. السعال الحاد يعني تقريبا خلال فتره اسبوعين هذا يسمونه سعال حاد. نعم. يعني الاغلبه يكون بسبب يعني امور بسيطه، يعني ما يحتاج لها تداخلات صعبه. لكن اذا كمل السعال اكثر من اسبوعين وبعدها الاعراض السعال، هذا يعني لازم نبحث انه اسباب، ممكن اسباب تكون يعني مزمنه او اسباب خطيره. نعم. حقيقه. السعال الحاد دائما يعني يشوفون دائما اذا واحد صار انفلونزا او صار عنده يعني التهاب قصبات او حراره بالبدايه، راح يصير عنده سعال. السعال ناتج عن يسمونه بوست نيزل دريبنج، تقطر القطيرات الانفيه في البلعوم. يعني دائما عنده خشمه هو يصب مثلا فينزل على البلعوم ويصير عنده كحه، هذا ارتداد. هذا يعني بالاول 3 ايام 4 ايام 5 ايام نقدر نقول هذا شيء طبيعي بسبب احتقان الانف. نعم. فيصير عنده الكحه. التغييرات المناخيه مثلا يسمونها سيزونال، يعني مثل الحساسيه الموسميه مثل ما يقولون. نعم. او الرجيك راينايتس، هم يصير دائما عطاس، كحه، ممكن حرقه في العينين. هذا من امراض التحسسيه الموسميه، يعني خصوصا هسه تغير الجو. نعم. ممكن يعني اذا تراب او شيء جاي يصير عند هذا الموضوع. نرجع مثلا بانفلونزا، ظلت الكحه، خلصت الانفلونزا وظل الكحه موجوده. ممكن يعني اذا خصوصا اذا ظلت الحراره بعد، يعني هو الاعراض المصاحبه هي راح توصلك للتشخيص. نعم. من توصل التشخيص بالتاكيد التشخيص العلاج راح يكون مضبوط. يعني صحيح. احنا دائما اكو ناس تقول ها اعطيني شراب كحه، تراسلني دكتور اعطيني شراب كحه. نعم. ما اعرف انا شنو عندها، مثل يجوز عندها ربو، يجوز عندها تدخن. لا، هو لازم نعرف احنا التشخيص في البدايه. نعم. ومثل ما ذكرنا بقيه الحلقات. نعم. انه بالبدايه التاريخ المرضي، تالي فحص المريض، تالي ممكن يحتاج فحص. احنا بشكل عام يعني حابين نتعرف عن هذا الموضوع. الكحه اكو مزمنه. نعم. اكو مزمنه، يعني احنا ورا اسبوعين المفروض انه اذا ظلت الكحه لازم عندنا تداخل، يعني لازم يراجع الطبيب، لازم. لان ممكن احنا غافلين على هذا الموضوع. احنا من منطقه يسموها انديميك اريا او متوطن المرض بها التدرن. اكو، يعني ليش ماكو؟ انا يجوني بالعياده اكو تدرن ما يدرون. نعم. يصير عنده كحه اسبوعين يظل كح. ساعات طبعا اللي ما يعرفون التدرن هو السل قبل اللي يسمونه السل. مو الا يعني يصير عنده كحه دمويه. صحيح. مو الا يعني عنده سخونه. اكو يعني ناس عندها شويه مناعتها زينه، واحنا اللقاح اللي ينطونه بالاطفال لقاح البي سي جي شوي يخفف من وطأة المرض. قبل يعني اي واحد يصير عنده سل ماكو علاج، يعني اكو علاجات في 6 اشهر او 9 اشهر يطيب، واضافه لها فالامراض اللي تسوي كحه مزمنه اسبوعين فما اكثر هي اول شيء التدخين وذكرنا، التدرن، ممكن حتى ارتجاع المرء خصوصا عند المدخنين، هذا اكثر شائع. هم يصير عنده كحه ما يدري المريض انه هذا مو شيء رئوي.
عندك انت الامراض القلبيه، الامراض نعم. القلبيه هم يسوي مثلا كحه. شنو عنده يصير عنده احتقان بالقصيبات الهوائيه بسبب ضخ الدم للرئتين قليل، فيرجع السوائل على الرئتين. نعم. فيصير عنده كحه، فالمريض يعني شيء انعكاسي، يريد يشتم هواء، يريد ياخذ اكسجين، فمن يكح تفتح القصيبات الهوائيه. اي فهو يعني بالضبط هالموضوع. يعني حقيقه هوايه امراض، ممكن حتى الم تحت الحجاب الحاجز ممكن. صحيح. اكو يصير وياها يسموه الحزقه او الشهيقه احنا نسووها. طيب دكتور، سؤال اخير، اكيد اذا ندخل بجانب العلاج لازم يشخص المرض بالضبط، كل مرض هذا شنو تفاصيله وشنو علاجه وشنو كذا. لكن اذا ردنا ننطي بعض النصائح بختام هاي الفقره للمشاهدين، خصوصا من يعاني سواء كان مزمن او غير مزمن، ما يعاني من مساله السعال. طبعا اول شيء اذا سعال بسبب يعني مثلا احتقان الجيوب الانفيه او احتقان يعني بعد الانفلونزا. نعم. اذا مصاحب لحراره، اذا بعد ال5 ايام ماكو لازم يراجع، يعني ممكن نعم. يوصل هذا الالتهاب الانفلونزا الى التهاب رئوي. نعم. الالتهاب الرئوي شويه مشكله، يعني اذا ظلت الحراره اكثر من هذا لازم يراجع. بس اذا ما يعني صار هذا الموضوع، يعني افضل علاج هو السوائل الدافئه، يعني نعم. حقيقه افضل من الشرابات اللي جاي نعم. توصف. نعم. يعني هذا شافوا اكو دراسه بين يعني شرابات الكحه الجاي انتي هيستامين وهذين الشغلات، انه الشراب الدافئ افضل له. نعم. افضل له من ياخذ، خصوصا السوائل الدافئه البسيطه. ذكرت استاذ يعني حسن انت انه حسب التشخيص. بالضبط. نعم. هو حسب التشخيص، يعني اذا واحد عنده ارتجاع بالانف، يعني نعم. يقطر الانف مالته على البلعوم يقوم يكح. نعم. لازم تتعالج الجيوب الانفيه مالته او الالتهاب، فتطيب مثلا حبوب او بخاخات للانف. هو نعم. ما يتصور هالموضوع، يعني نعم. يقول لك انا وين الكح، ما انطاني شراب كح الطبيب. يعني بس انت لازم تعرف السبب. صحيح. اكو يصير عندهم كحه مستمره بسبب الربو، يعني اكو يسمونه كف فاريانت اسمه، اكو يصير ربو قصبي، بس الاعراض مالته الوحيده هي الكحه. نعم. يعني من النادر اذا سمعت بالسماعه عصافير ازيز، لا تنطي انت شنو بخاخ، هذا يتعجب شلون بخاخ وانا عندي كحه. نعم. فالمفروض انه يصير ثقه متبادله بين الطبيب يعني انت طبيبك ويشخصك واخذ لك تحليل، وهاي لازم تسمع كلامه. مو هي بس يعني علاج الكحه هي شراب مثل ما يتبادر في الذهن. طبعا. نعم. دكتور شكرا لك وشكرا على كل هاي المعلومات اللي جاي تقدمها لنا وللساده المشاهدين. شكرا استاذ مصطفى.